السلام عليكم خاوتي، j'espère que راكم bien. راني في l'autoroute نستنى في جماعة يلحقوا. انا رايحين normalement تيكجدا ان شاء الله. هاك تشوف داك صافي منهم من اللور، عندي نستنى فيهم يلحقوا وتبدا الرحلة. هيا من بعد. هشام واو صالح، انا نحب شوفان وهشام ومهدي. normalement تشاركوا فيه من داخل. مشينا برك مشينا. normalement كاع حطوا تشاركوا. تسبق كمل. شحال كنت فريني pire؟ تفريني انت رحبت دير ski. خرج هشام هاكا الى الموت. حطوا شعر واسمه. bon هذا وين لحقنا تيكجدا. من قبل ما فيلميت كي حنا نقضيو هدايا وعبال ما كتشوفوا والو، بس كاين شوية ظلمه، كاين غير هاد الضو شوية. اما لا ايا بعد ياك تبان غير النقطة تاع الضو تاعي. وهشام ولهيها موش يبان. راح تشوفوا غير الضو. المهم انا طالعين البر. اخوانا شفالو هذا قبل ما يتبناو هنا. ها خلاص في الليل، في الليل ماشي اليوم، في الليل ما فيهاش. شنو باغي ندير لهم؟ c'est bon c'est réglé عبدو، هاي ليك ال maximum تاعنا. OK دوك نزيرها. زيد زيرها صالح. شوف عرفتي صالح. غدا رايحين نرقدو، الساعة راهي 2، 1:40، طولنا بزاف. المهم هيا تصبحوا بخير. صباح الخير راكم بس. بالكم خوتي البارح في الليل ما كانش البرد كيما دوكا صباح، يجي لك ال brouillard كدايا. لا لا صح تجبد الدوب والله يا دوكا نشعلو في النار وسط الموضوع اللي كان كاع مرقدين نصحوا. هذا كان. وانا طالع الهشام الصومي تاع لاكونت صاليتور. واش فيها هذه؟ طل واش حبيت تشوف؟ راح نطلو، ما راح نطلو، هذا ما كان. السلام عليكم. المهم السلام عليكم. حنا راه قوة شوية، قوة بزاف شوية ماشي قوة. وانا رايحين، انا ماشي، انا نمشو الضباب والضباب مغطي كلش. شغل فيلم تاع فايكينغ، شوف وسيري سيدي. المهم اخونا هشام دوك نكتشفوا الاماكن الجذابة. كالعادة في هاد les moments تطفالك ال GoPro، عطيناها تشارج هذوكا باش ما نعاودو نفيلميو الفوق وخلاص. انا ما درنا فرقي تاع هذا التصوير. ان شاء الله خويا نتصور معاك. عشتهم يا انا لقينا شوية ثلج او الفوق. بالكم من الضربة الاخرى هذيك اللي طاحت ثلج في Alger ايامات المولود كاع 2012 ولا ماش كاع تلاقيت بالثلج. مازال طالعين وطريق طويلة واكسجين خلاص. اوي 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 احنا ما نشوفوا والو، ماشي غير توما تما ما تخلع. خاوتي الريح شو يضرب. يس يا خوتي واحد البرد راه يضرب يما. المهم انا ندير لكم هذا الانسان فوتوغراف بارع ما شاء الله، ليك شوف غير هكذا يتصور ما يسقاش كاع، تصوروا كاع شابين. بصح وشنو الا صورك ما يبعثلكش، il faut compter. هذاك هو المشكل. 4 jours 5 jours ما نعرف. هذيك الدريه اللي كلش. ابوطو شباب هنا تاع هنستان العفايس. بصح رايبه هذه يا شريكي. هذا هشام طاح. ايه طاح هذا. ما كانش هنا. كان هنا. هاي داري. زغد يا هشام زغد. تين. سمعتها؟ تين. اسمع. ما عرفت زغد. تلعبش معاه. لا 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 لا. اسمع اسمع. That's it. رانا هنا. البس البس ديك التمرات. Problème c'est que chute يا ناس يا ناس، السيد هذا حاب يسويسيدي. شنو ماكش تبان مليحة. رانا هنا ياك المنظر الجذاب الخلاب بوقلاب. قتلنا البرد. هذه هي شوف. منا هيا هيا هيا. المهم طلعنا les gradins du ciel. طلعنا هذيك البلاصه، تصورنا، راني درت فيلميت شوية بتليفون، normalement كش ما نسيو نلصقو. ودوكا انا مولي، انا في ال retour. ايا هاكو. ها 2 hours later. Bon l'équipe، جماعة مراحو، قعدنا غير انا وهشام. نحن نزيدو نريحو الغدوة ان شاء الله، parce que راح يطيح الثلج normalement وفيها خير. تما نشوفوكم في الفيديو الجاي، حنا نقسمو عبالي باش السير ما يجيش طويل. هيا مالا، see you tomorrow. Why you always in the mood? Walking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do. It's